guys، مرحبا بكم في vlog جديد. كما كتشوفوا عندي واحد العرام من ال boxes. كما قلت لكم الفيديو اللي داز، خديت بزاف الحوايج ديال ال bathroom اولا ديال الدوش باش نعاود ن organiser. Donc غادي نوريكم في هذا الفيديو كيفاش organisé تو، وكذلك غيكون هذا ال vlog فيه عراضه على صحابي ديال الخدمه. غادي ندير الفطور اليوم في الدار وغادي نعرض عليهم. المهم داري صغيرة ولكن عرض على 8 الناس، ما عرفتش فين نخشيهم، ولكن المهم غادي نشوفوا. غادي دوزو معايا النهار اليوم. First of all غادي ن organiser يو الدوش ديالنا، ومن بعد غادي نبدا نوجد، نخرج نتقدى بعدا، وموراها نبدا نوجد الفطور العشيه. باغا ندير مسمن، باغا ندير حريشات، باغا ندير بغرير. I don't know واش نقدر ندير هادشي كامل. باغا ندير les chaussons، باغا ندير حريره، I don't know. ديما كنقول لكم غندير بزاف الحوايج، في الاخر ما تنصدقش دايرهم كلهم. Mais bon، اليوم حيت جاي عندي 8 الناس خصني vraiment ندير الماكلة كافيه. اول حاجة غادي نبداو بها هي unboxing ديال هادشي كامل. علاش a box inside a box؟ Donc خديت هاد two boxes، واحدة ندير فيه détergent ديال الحوايج، واحدة ندير فيه دوك les tablettes ديال ماكينة المواعن. وهكا كيجي sticker ديالهم، نقطعوهم ونلصقوهم فيهم. ندوزو لل box الثانية. I love unboxing stuff. انا ولكن خديت هذا ديال papier toilette مع داك اللي كان عندي تهرس. هادو كدار فيه papier toilette، حتى من بعد نركبو ونوريكم كي جا. هذا pour séchoir. Ensuite خدينا هاد le set، خديت un set فيه خمسة د الحوايج اللي كلهم يكونوا بحال بحال باش يجي داكشي more aesthetic ويجي متناسق. عندي هادي ديال ال toilette، voilà كتجي بحال هكا. Anyways خديت كما كتشوفوا هاد فيه الابيض وال marron. واخا الابيض déconseillé، خصو ديما النظافة، ولكن it looks more aesthetic. خديت الصابون حتى هي خديتها في نفس le thème كويس. Ensuite كاين هذا الصابون very cute. عاد اخر حاجة هي la poubelle، حاشاكم. Donc voilà كتجي العلاقة ديالها بحال هكا. غنوريكم دابا ال set كامل كي داير. هاد ال set كامل كما قلت لكم، ودابا ندوز نكمل لكم داكشي الاخر. Ensuite عندنا هاد اللعيبات. هاد اللعيبات شنو هما؟ شبيكات. Oh my god، look at this. Donc voilà ثلاثة غيجيو محطوطين. Okay، this is not related الدوش. اللعيبات اللي كيداروا في organisation ديال الفاليز فيهم وحده في وحده. Donc هادو ان شاء الله ما غاديش نوريهم لكم دابا، حتى ان شاء الله راني جاية واحد التسافيره. Donc خصني organiser la valise ديالي، وغادي ن organiser ها معكم ونوريكم هادشي كيفاش organisé ت بهم. قلت هاد الصباح نحيد عليا ال unboxing حيت جايين عندي الضياف العشية وبغيت نخوي ال bagage، ما تنحملش يبقى عندي زايد ال bagage غير هكا. خديت واحد الطابيه زوينة صراحة، بغيت تجي مع ال thème اللي غندير في الدوش. قلت غادي نبدل حتى ال tapis حيت عندي طابيه شيبيه في الدوش، يعني لا علاقة وقديمة كتبان شوية. خديت طابيه جديدة، ها هي الطابيه كدايره super cute للدوش. بقات لي حاجة وحده je pense غادي ن unboxer ها معكم واللي ما داخلاش في هادشي ديال الدوش. خديت واحد اللعيبة للتليفون كتلصق مورا ال pochette، عرفتوهم هادو كلشي ولا دايرهم، كدار مور التليفون كتلصق هكا في pochette ديال التليفون باش نبقى نلصقها everywhere. نبغي نصور لكم في الدوش، كتلصق في المراية، الجليج هكا ديال الكوزينة، anywhere، يعني شي حاجة شي surface هكا كتلصق فيها شي حاجة نلصقها باش هكا نبقى نصور لكم هكا des angles مختلفين وصافي. Donc تلصقها ونوريها لكم شي مرة. المهم راه بديت كنصور les reels بزاف في انستغرام، so الا كنتو باقيين follow نيش في انستغرام غنخليكم السمية هنايا، Simply هبه حتى هو سميتو. So دخلوا follow وني تما، تندير تما contenu plus fashion، كندير لكم هكا outfit of the day، فيديوهات قصارين هكا ديال ال cleaning اولا skin care اولا ماكياج. المهم هكا les vidéos اللي قصارين اللي ما يجيوش يداروا في يوتيوب وليت كنديرهم في انستغرام، surtout maquillage و skin care. ما غاديش تجيني ندير فيديو كامل على ود ماكياج ولا على ود skin care، مابقاش كدير داكشي في يوتيوب. صور هكا format طويل كيجي احسن هكا outfits وصافي. وخديت ما وريتكمش، خديت واحد المراية كبيرة اللي غادي نبقى نصور لكم فيها حتى هي ال outfit of the day في انستغرام. So follow ني في انستغرام حيت ما نبقى نصور لكم every day my outfit قبل ما نمشي للخدمة. Donc داكشي علاش خديت هاد المراية، it's gonna be super nice. انا نوريها لكم دابا نوض نوريها لكم. Voilà المراية is super huge، mais ما غاديش نخليها هنايا، انا راه حطيتها temporairement البارح مع دخلت من الخدمة. غادي نحطها تما واقيلا حدا calorifère تما والعلاقات غتجي حسن تما je pense وصافي. Donc ما غنخوي شوية من الباقي. Donc ها هي المراية خديتها فيها متر و80، donc متر و80 طويلة تشد ديال ال outfit كاملة. Donc I'm so excited نبدا نصور لكم بها outfits. Donc voilà، كان هذا هو ال haul ديال اليوم. شوفوا واش خديت. دابا خصني نخرج هاد الكراطن، نحيدهم عليا الزبل و نبدا نصور لكم organisation، زعما organisation كنركب داكشي. نسيت ما وريتكمش واحد ال truc شريتو شحال هادي، صراحة ما درتش ليه unboxing، كنت كنتسنى باش نصور فيديو ديال ال organisation كامله. خديت هاد اللعيبات اللي كتعلقوا هكا في القنيته ديال الدوش، لداخل يعني الدوش ملي كدوشوا كيتلصقوا، عندهم هاد العلاقات كيلصقوا في الحيط، donc باش نلقى فين نحط les produits ديالي. Donc voilà ديك اللعيبة كي كتجي. ها نتوما لصق التليفون في مراية ديال الدوش، j'espère ما يطيحش. ما عرفت صراحه، خصني ن figure out كيفاش كيلصق مزيان باش ما يبقاش يزلق. انا guys ركبتهم، بديت كنستف les produits ديالي. صراحة شوفوا معايا شحال تيهز مزيان نيت. نتوما دابا حطيت داكشي ديالي كامل هنايا. ما صورتش لكم الدوش كي كان avant. Donc عندي هنايا ماكينة، ما ديما كنحط فوق الباكير. عندي هنا كما كتشوفوا الروينه، هنايا عندي واحد espace خاوي هو فين باغا ندير ديك اللعيبة كتجر باش نحط فيها bagage ديالي، surtout داكشي ديال الشعر. عندي بزاف الالات تما تا هو بغا ن organiser شوية مرون. Voilà c'est magique. زوينة هاد اللعيبة. ها هي هاد اللعيبة غتهز ليا شحال من الحاجة. المهم انا حطيتها هنايا، غادي ندوز نحيد هاد السطوله بعدا باش يبقاش مخسر ليا la vue. غنخرج من البالكو نحطهم تما. Donc حيت السطوله تما اللي كانوا ديال السياق داكشي اللي في البالكو، غادي نخشي هاد اللعيبة هنايا to be better. صراحة ما باقا كنظم، نحيد ال tapis هادي شفتوها، غادي ن remplacer ها. غادي ندوزو نركبو هذاك ديال السيشوار. المهم غادي ندبز معاها ونرجع لكم. Voilà عمرتها. دابا ما غاديش نعلق فيها السيشوار حيت قالك خصها تنشف 24 ساعة، donc غادي نخليه السيشوار، غادي نخبيه حتى تنشف ونركبو، زعما نديرو فيها. ها نتوما شوفوا بديت كنظم شي شوية، هذاك عمرته درت فيه شوية الفوطات وتما داكشي ديال الشعر. تحت غندير شوية داكشي skin care اللي زايد بزاف ولا ما كنستعملش بزاف. Okay, this is how it looks now. صراحة عجبني الحال بزاف. It looks more organized. هاد اللعيبة هزت ليا بزاف ال bagage، tapis جات cute مع le thème العود والبيض. I like it. باقي ليا تما نعلق السيشوار، غادي نحيدو من تما ونعلقو تما وصافي. This will look so nice. المهم تبقى ليا هاد البلاصة هنايا حتى نقاد داك الدولاب ونرتبو باقي دوك الشبيكات. ما غاديش نوريها لكم اليوم حيت خصني نخرج نتقدى ونبدا نوجد الفطور، نبدا يمشي الحال راه ودن الظهر، donc خصني نبدا نوجد حيت ما وجدت والو صراحة من قبل، donc خصني ندير شحال من حاجة. Okay donc هذا خصني نخلي لها نلقى ليها بلاصة حتى هي كتجيني مزاحمه هنايا، donc غادي نشوف كي ندير ليها. Hi guys، المهم انا دابا خارجه نتقدى. شحال الساعة دابا؟ شي جوج وثلث. يعني بدا كيمشي عليا الحال، خصني نخرج نتقدى دغيا باش نوصل نرجع زعما نعجن دغيا وندير الحريره نديرها طيب ونبدا نصايب مسمن، وكنفكر واش ندير البغري حتى هو نزيدو، وخصني نصايب حشوه les chaussons. عندي بزاف بزاف ما يدار، so خصني نخرج دغيا دابا نخرج. By the way المراية درتها هنايا 11 رجم، تبقى مزيان في التصوير. Voilà وسط الحوايج نيت مع الحوايج. صافي. اصلا بيتي صغير بالنسبة للناس كيقول لي بدلي الناموسيه، الا بدلت الناموسيه اي جهة في هذا البيت غادي يولي يبان صغر من هكا. الناموسيه تبقى هنايا والحوايج هاد الجهة باش انا نبقى نصور ال outfits وصافي. هادشي اللي كاين. Let's go نتقداو. غادي نوريكم شنو تقديت. دابا لصقت التليفون في الجليج، شوفوا الا شد زعما يبقى شاد. المهم نوريكم شنو تقديت. خديت confiture de fraises، كاشار بينير، خديت نص déjà كان هذا جبدتو، الحمص هنا كان congelé طايب déjà كما العادة، غادي ندير به الحريره باش تجيني vite fait. خديت كفته على ود les chaussons. خديت طحين عاوتاني، خديت جوج بغيت نجربهم كي دايرين. خديت سميده، بغيت ندير بغرير ولا حرشه، المهم غادي ندير بغرير ونشوف واش الحرشه يبقى ليا الوقت ولا لا. خديت النعناع بطبيعة الحال، وخديت معدنوس على ود الحريره، خديت الزبدة العادية والزبده مارغرين. خديت هاد اسكي كاشار كيزيد واحد المذاق زوين على الكاشار العادي. الكاشار العادي ما كيكون فيه حتى شي مذاق، donc هذا غادي نزيدو على الكاشار normal. هذا اسكي كاشار فيه المذاق بحال الفرماج الاحمر. وخديت الزيتون على ود الحشوه عاوتاني، تعسيله على ود البغرير. So دابا ندوزو نطيبو، نطيب دابا البغرير هو الاول باش نخليه يخمر، وندوز نعجن المسمن حتى هو نخليه يرتاح، ونرد الحريره ونخليها طيب. مشى عليا الحال. ها هو بغريري وجدناه. المهم واحد la recette دابا نخليكم la vidéo في la barre d'infos، ساهله وزوينه كتجي واعرة صراحة، ديما كتصدق ليا الله هاد المرة تصدق ليا. المهم نخليه يخمر واحد 5 دقائق عاد نبدا نطيب فيه. Voilà غطيته بحال هكا باش يخمر وعاد نبدا نطيبو. هانتوما درت حريرتي بحال اللي درت ديك المرة، طحنت البصله مع الربيع مع الكرافس ودرتها مع الاقامة، والحمص اصلا déjà طايب، باش هكا كديش ليا الحريره بزاف الوقت ونجي مع الوقت. غادي ندوز نشعل على البغرير باش نبدا نطيب. هانتوما البغرير ديالي راه تنفخ راه خمار، donc دابا غادي ندوز نبدا نطيب فيه. ها انتم شوفوا معايا البغرير كنوجد فيه. عجنت هذا، عجنت les chaussons راه دايرهم في الثلاجة، خصني دابا نصايب الحشوه ديالهم ونصايب المسمن. العجينة خرجت مزيان كنلصقش الحمد لله. صراحة في الاول كنت كنقول ناري كاع ما صدق ليا، ناري جا حالته، mais صراحة تيبان ça va pas mal ما بياش. هانتوما الحريره تاعي كطيب، راني يلا درت مطيشه طحنتها. دابا ندوز نكور مسمن. Guys ما تدوش على الروينه، راني يلا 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 نجي مع الوقت. عندي هاد الطحانه هادي كتنفعني ما فيا ما نقطع، نبقى جالسة نقطع في البصله، نقطع في المعدنوس، ونقطع في الفلفله وداكشي كامل. غادي نقطعو كبارين ونخشيهم، حيت اصلا الحشوه تيجي داكشي يعني مفروم كامل، ما تبان حتى حاجة، ما خصهاش تبان اصلا. حيت واحد صاحبتي ما قالت لك الا حسات بالبصله ما كتاكلهاش، الا حسات بالخضره ما تتاكلهاش، كيدير واحد الدراري الصغار. هانتوما شوفوا بغريري راني غاده قربت نسالي، بقات ليا وحيده ونسالي البغرير. نجي نقطعوا البصله حتى هي نديروها. ها نتوما اش درت، voilà بغريرنا. ها نتوما داكشي واجد دابا. غادي ندير فيهم هاد البيستو هكذا. وصافي. هنايا عندي شوية طحين مع الماء وخميره على حساب الحريره باش ندورها après. دابا درت المسمن يرتاح، البغرير غادي نحطو فواحد الطبسيل نسرحو. هذه باش غندور الحريره راه واجدة، الحشوه وجدتها، غادي نديرها فشي طاسه ونديرها في التبرد في الثلاجة. والحريره ها هي قريبه توجد. I bought a traditional South African dessert actually. Ooh, where did you get it? I made it. Wow. That's okay. And then I also brought the dates that I was telling you about. Oh. You didn't have to. I hope they didn't know. Oh, look, okay. Say hi. Hello. Hello. We are too early. Should we stand up? Say hi. Oh, you are in the picture? Not picture. This is a video. For my vlog. Say something. Hi. Thank you, Eva. مسمن, بغرير, chausson, حريرة. Remember the names, guys. Atay. Your husband is very lucky. Up to this date, I was saying that you are lucky. You are lucky because your husband is very smart and hot, but oh my God, your cooking, I think, balances everything out. Oh my God, this is on video. True, and this is the reason we are not married. Yeah, none of us. Because none of us is like that. I swear to God. This is so good. So good. I want to try that one. At the chocolate, I like it like this. Yeah. I should. This being recorded, okay? So I am who I am. Internet. We have to eat rice one time. Everything. Rice? We don't have rice at all. Like maybe one dish. كنا رز الدجاج. ذاك اللي فيه دجاج محمر. Donuts. I guess that's obvious that. Yeah, I know. هادو صايبتهم صاحبتي. Iranian dessert. نون خامي. نون خامي. نون خامي. Creamy bread. Creamy bread. Okay. This is also dessert from South Africa. Cook sister. Cook sister? Nice. Brother. Baklava. المهم هكا بقات الطبلة، مشاو ضيافي، خلاو لي عرمت الحلاوي، ما عرفتش غندير بهم، انا ما بقيتش كناكل، كنبغيش ناكل الحلوة بزاف. Donc هذا واحد ال dessert ايراني بحال les choux فيهم la crème داخل. هذه باكلافا، عاوتاني جابوا باكلافا، donuts عاوتاني. هذه صاحبتي من South Africa صايبات واحد ال dessert، وصايبات هاد التميرات معمرين ب peanut butter، واعرين جاو صراحة. ال combo واعرة، جربوا التمر فيه peanut butter وديروه في الشوكولا، ناري على واحد ال combinaison واعرة خطيرة. Donc هادشي كامل خصني نجمعو دابا. درت لهم كافي، راكم عارفين مع الصيام كاين اللي addict القهوة بزاف كيضروا راسهم ورا الفطور، so درت لهم قهوة وصافي. واتاي عمرت براد اخر. Donc دابا خصني نجمع هادشي جمعتها تما. شوفوا الكوزينة، المهم راه حاولت كنت كنجمع شي شوية ولكن باقا خصني نكمل الجميع. وهادو ما كنتش وريتكم فاش كنت كنصايب les chaussons، راه جاو زوينين صراحة، ما دهنتهم حتى شي حاجة باش يطيب العجينة مزيان، حيت فاش كندهنهم بالبيض ولا هذا كيتحمروا دغيا وكيبقاو كيجيني بحال ما طايبينش مزيان، ولكن راه جاو بنانين، انا ما بقى منهم والو. Vraiment العمارة جات واعرة بزاف، يعني داك اللقامه اللي درت صراحة زينات الكفتة، انا ما كتعجبنيش الكفتة ولكن جا واعر. ها نتوما كدايرين، هما ما سديتهمش مزيان صراحة، كان خصني ندير لهم الماء ونلصقهم، وحيت عمرتهم بزاف على خرجت العمارة من الجناب. Mais bon دوك اللي صايبت قبيلة راكم شفتو ما جاوش بحال هكا، راه زربت عليهم، but they are so yummy. المهم عيت صراحه، اللي ما درت بزاف الحوايج، ولكن it was nice. كيعجبني هكا نطيب للناس اللي عزيزين عليا. اليوم درت لكم التعريف بالماكله المغربية حول العالم. المهم اللي جاو عندي، نقول لكم الجنسيات اللي جاو عندي: كاينه بنت باكستانيه، وحده تونسيه، وحده ايرانيه، واحد دري ايراني، واحد يماني سعودي، واحد مغربي اصلا، هذاك كان هو اللي طلبني المسمن باش درت المسمن، والبنت اللي جات اللي دارت التمر وداك الشيء من South Africa، جنوب افريقيا ولا افريقيا الجنوبيه، واش سميتها بالعربيه؟ الله اعلم، ممكن عارفه سميتها South Africa. هادشي اللي كان. درت التعريف بالماكله المغربيه، حماقوا على الماكله، عجبتهم بزاف. يعني درت البراد اتاي، درتو جوج مرات، البغرير تسالى، المسمن تسالى، les chaussons تسالاو، بقاو غير دوك اللي وريتكم. بقات لي العجينة وهذا عاود صايبتهم، mais vraiment يعني عجبهم داكشي كامل، وحتى البغرير اللي ما رطبتوش هو اللي بقى. اما داكشي اللي مرطب كاع، شي حاجة تحت الطبسيل، راه كلشي مشى. يعني يلاه جات الماكلة هي هذيك. مزيان صراحة من درت هادشي كامل. هي جابوا هما معاهم ال dessert، جابوا sweets و باكلافا، راني وريتكم. وصنا تعاودنا وداكشي، بقينا كنهضروا على الخدمه، راكم عارفين. هكا دوزت معايا النهار من رمضان، روتين زعما من الصباح حتى العشيه. ما صورتش لكم كلشي، يعني راه مرة مرة كان، surtout في الاخر فاش قرب الفطور، راني هما جاو اصلا بكري، جاو شي ساعة قبل من الفطور، انا باقا ما ساليتش، donc شوية paniquيت وبقيت كنزرب وما صورتش كلشي. داكشي علاش ال vlog يكون جاو فيه شي بلايص ناقصين، mais bon، داكشي اللي قدرت نصورو راني صورته لكم، وكان هذا هو نهاري. It was it. غادي نقول لكم bonne nuit.